أو الفالنتينز مناسبة معروفة لدى التونسيين أيضاً للاحتفال وتبادل الهدايا بين العشاق. وحول هذا الموضوع توجهنا لبعض المواطنين التونسيين لمعرفة مدى إقبالهم على الاحتفال بتلك المناسبة كما هو معمول به في عدة دول في جميع أنحاء العالم. أول مرة باش نحتفل بعيد الحب على خاطر معناتها مش مستعد نحتفل به. أول مرة نحب معناتها عملت ريزرفاسيون في بلاصة باهية وإن شاء الله تعدى نهار باهي مادام في حب باش تعدى نهار باهي. مانيش محضر حد شيء لعيد الحب، ما نحب نحضر شيء لعيد الحب، فهمتني؟ خاطر ما نعرفش مش لازم معناتها تحب الكوبل نتاعك، تنجم تحب أمك بوك الكلب نتاعك أي موضوع. إن شاء الله إن شاء الله هانا نحضروا، إن شاء الله ربي يسهل، وإن شاء الله كل عام وإحنا حيين بخير والناس تحب بعضها سيرتو. والله التحذيرات الحق متاع ربي في الدار، مانيش باش نخرج مانيش نحتفل عليه خاطر نخدم ولاهية ونقرا ودونك ما عنديش وقت باش نحتفل، والحب نحتفل بيه مع عائلتي مع دارنا. احنا ايامتنا كلها عيد حب وفي اتو مومون نجمو ناخذو كادوات، كان مش بالمناسبه هذه كهو للي يعرف قيمه الحب ايامته كلها حب. عيد الحب هذا عيد، هو اسمه عيد الناس طايف، ثم قبال كبير ثم قبال تاع كما يقولوا نتاع مريره في العام هيك. لا الحق الناس كلها تشري تقريبا. ديماش العباد ماهيش في وقت اللي باش تحتفل بعيد الحب على خاطر ظروفها تعبه العباد. حضرت سلسله لخطيبتي، حضرت لها منقال. اوه عيد الحب علي على عيد الحب. والله مانيش محضره حتى لعيد الحب الحق. سيليباتير خاطرني مانيش محضره شيء. انا نحتفل بيها العام على طول عيد الحب، ما عنديش نهار معين باش نحتفل بيه ونحضر له كيما مثلا راس السنه ولا عيد الصغير ولا عيد الكبير، فماش ما نعتبرش انه ثم يوم عالمي ولا يوم وطني لعيد الحب. الحب احنا على طول بالطبيعه باش نحتفلوا بعيد الحب، احنا ديما نحتفلوا بيه عيد الحب. هابي فالنتينز داي مريوما اكيد. ليه يعجبكش هذاك المزال ابار لميم الله يرحمها ما عنديش. نمشي حدا بناتي حدا ولادي نحبوا بعضنا نعملوا جو مع بعضنا، شكون خير من ولاده ولا عبد بناته. سيليباتير وما عنديش حبيبه. ايوا الحب كلمه نطقها سهل لكن فهمها صعب. هي الحب راهي قيمه انسانيه، قيمه كونيه، يعني اذا كان نبداو حتى من الدين الاسلامي لا يؤمن احدكم حتى يحب لنفسه ما يحب لاخيه، ماهيش مربوطه بمواعيد. يعني هي قيمه نجم نقولوا انسانيه كونيه. ما نستعرفش بيه، أنا بيرسونيل ما نستعرفش بيه. ماني حاضرة حتى شيء. جاية باش ناخذ كادو لماما. هذه أكثر حاجة نرحم فيها توا، خاطر ديجا اليوم عيد ميلادها. كل عيد حب في خير ونعمة وتحبوا بعضكم. هابي فالنتينز داي.